فيقتك مو؟ ما كنت نايم. شكرا. كيفك؟ ماشي الحال، بس راسي عم يوجعني. آسف، مو بقصدي. لا تقول هيك، انت سامحني. أنا مرة مو منيحة، طول الوقت مشغولة وعم بركض ورا شغلي وماني مهتمة فيك أبدا، حتى أني ما لا بطبخ. تلومي حالك حبيبتي، لا تحكي هيك. انتي أحسن وحدة بالكون كله، وأنا بعشقك روتا. أصلا ما في حدا مثلك. انتي أحلى شي صار معي بحياتي. عم تفهمي؟ ليش سويت هيك؟ هلأ شو بدك فيني؟ شلون شو بدي فيك؟ معقولة ما بتعرفي السبب؟ لا ما بعرف. القهر، طيار ومو طيار، زلمة ومو زلمة، حتى بالانتحار فشلت. بترجاكي سامحيني حبيبتي. أنا قلت لهم إنك كنت عم تنظف سلاحك. أندري؟ بريكوف هون؟ لا، راح على المختبر، قال في عنده هنيك شي ضروري. سأل عني؟ لا. أركاش، اسمع هي. لم يكونا بشراً، ولكن إنجازهما كبير. في الوقت الذي تفتحت به عيون جراء لا اسم لها، لا أحد منا كان يتوقع للحظة أبداً أن هذه سترى النجوم. وشاء القدر أن تصبح أفضل صديق للإنسان والأمل الوحيد للإنسان من أجل غزو الفضاء. اليوم وهب كلبان سوفيتيان هاجنان أرواحهما لأجل العلم، المستقبل، التقدم. ليس فقط الشعب السوفيتي سيذكر طريقهما هذا، بل سكان العالم بأكمله. اليوم تنظر البشرية إلى الفضاء بنظرة مختلفة، بعيون هؤلاء المكتشفين والمختبرين. كلاب حقيقية، لا الكلاب الأسطورية التي كنا نسمع عنها ونحن صغار. كما اعتادوا انتظار سيدهم منذ القدم، سيستقبلوننا بعوائهم الفرح. انتهى. مورا، عن جد أنت مو طبيعي، أنا كتير تأثرت. رح أربطه. برأيي لا تشدها كتير بلا ما يتوتر الحيوان. هيك منيح؟ بكفي هيك. تفضل. عفوا دكتورة، لو سمحتي ورجيني مين في عنا مرشحين غير هدول الكلاب. ما فهمت شو قصدك. بدنا كلاب شكلها أحسن من هدول. كيف؟ معقولة أنتوا بتردوا على هدول اللي... مرحبا. وبعدين أنا لحد هلأ ما فهمت شو علاقة الشكل بالعلم هون. تعرفي يا دكتورة، أحياناً له علاقة. أعطيني الصور. أي. ليكي هدول هن ماركيزا وفورفوريتكا. يا ترى أنت فيك تميزي بيناتهم؟ إيه أكيد. عن جد؟ وأنت؟ هي بتكون فوفوريتكا. هي ماركيزا وهي فوفوريتكا. شايفة كيف الناس اللي على أساس بتعرف الكلاب منيحة متخربط؟ نحن شو حنشوف على شاشات العرض لما نبعتهم على الفضاء؟ نقطتين سودا؟ نحن ما فكرنا بهي الشغلة. شكراً للزملاء يلي نبهونا على هذا الموضوع. اسمعني منيح، بهي المرحلة ما بقى فينا نبدل أي شيء. أنت بتعرف قديش اشتغلنا مع هدول الكلاب؟ لا، نحن عنا بدائل. ايه هنيك. هي اللي جبينا ابيض اسمها ستريلكا، وهي البيضة بيلكا. الكلاب عنا منعطيهم اسماء ومناديلهم فيها، ستريلكا بيلكا. ممتاز.
بإلكا وستريلكا، مثالي. لو سمحت. هدول مناسبين. ايه مزبوط. معقولي؟ ممكن ابتسامة معهم؟ ما؟ ايه مو غلط بنوب. كتير منيح. رحتوا على الشات؟ لا، هذا أحسن مكان بريقة والكل بيكون هنيك المساء. امبارح أنا وألك تمشينا شو كان اسمه؟ يوموسا. إيه، والتقينا بالملحن كوفالسكي مع تومانوفا. راقصة الباليه؟ إيه، بيقولوا بيحبوا بعض. شو على هالحكي؟ فكرة السيمفونية الثانية لكوفاليسكي حلوة كتير. انتبهي، أعطيني إيدك. شكراً كتير. أصلاً العفو. بهذا الوقت الكل بيجوا على يورمالي مشان الإلهام. أنا شخصياً ما بطيق هاي الكلمة أبداً. ما بتلبق لي بالمرة. بحس إنه أنا لازم فيق من الصبح بكير وبلش أشتغل وأكتب طول النهار. طبعاً مو على طول بتزبط، بأماكن إيه وبأماكن لأ. بالمناسبة الكتابة هون غير شكل. عن جد؟ إيه. وما خطر لك إنه الموضوع متعلق بالرفقة مو بالمكان؟ يعني في ناس بوجودها كل شي سهل، وفي ناس بالعكس تماماً. أنت بتعلق معهم بالأفكار تبعك وبشغلك وعلى طول. أنتي مو مبسوطة بالحب، هالشي واضح. لا، مو قصدي هيك أبداً، هي مجرد أفكار، مو أكتر من هيك. يعني أنا من الناس اللي بنقوا. بس أنا بشوف إنك حدا مبدع. رح يجي يوم وأخطفك وخبيكي تحت قميصي مثل الحرامي وأصرخ بصوت عالي لحتى الناس القريبة والبعيدة كلها تسمع صوتي. هي البنت لإلي. حاولت إني قيس الحب بالكيلومترات والأميال، حتى قطعت العالم. وقت كنتي نايمة مثل المجنون عم بركض بكل مكان هون. حبيبة قلبي، أنت إلي. على مهلك. أنت صار لك منيحة؟ شي؟ قومي قومي معي، قومي. سيما، ما صار لي شيء يا مجنونة. قومي لشوف، هاتي إيدك، تعي. امشي حبيبي. يلا. أنت فعلا مجنونة. خليني ساعدك. لا شكراً. نيلي، خير شوفي. انت متضايقة؟ ولا شيء أبداً. كيف لقوا الأفارقة متحف يوشكين؟ هن حبوه كتير. شخصيات عامة من الكونغو عم تتطلع بزنابق مونيه. حبوا تمثال دافيد؟ ومين ما بيحبه؟ مساء الخير روتا. قلت خليني امرق واطمن عليكي. جبت لك معي اكل، شرحات لحمه. كيفك؟ شكراً لإلك، أنا منيحة. بدك شي مساعده؟ ماني بحاجة لشي بنوب. انت لحالك فيني فوت؟ ليش ما اتصلتي فيني؟ هي جيتي من المشفى. أليكس يتحسن وهلأ صار عم يحكي. منيح. انشغل بالي عليكي. شو قالوا الدكاترة؟ بدك شي مساعدة؟ مختصين، أدوية؟ لا شكراً كتير. بيكوف بالمشفى العسكري، هنيك بيعرفوا يتعاملوا مع هيك إصابات. ايه مزبوط، فهمت عليكي. العساكر دائما عندهم كل شي حسب النظام. قلت بلكي بدك مساعدة من نوع تاني، نفسية مثلا. جماعتنا بيحتفظوا بالسر. الحادث كان قاسي كتير. مفهوم. روتا،
شو عم تعمل؟ بعد روح من هون. طيب العلب يا ريت ترجعيهم بس تداومي، وعدد تمارا رجع لي اياهم. انتبهي على حالك. شوفي يا روحي، تعي. احترقت. شو هي اللي احترقت؟ لايكا كان بدها ترجع على الأرض لعند رفقاتها، بس احترقت وماتت. يا روحي انتي، لك هذا حلم بشع. بعدين يا بابا، لايكا منيحة كتير، وهي هلأ عم تطير حوالين الأرض وعم تبعت لنا معلومات مهمة عن الفضاء للعلماء تبعنا. يعني هي كلبة شطورة وعم تعمل مهمتها. لا تخافي يا روحي. الو، ايه انا طالبه مجدعا، شكرا. الو ماما، في مشكله اذا اجيت لعندكم هلا؟ لا ما في شي بنوب. ماما، أندري حبيب وحده، أنا شفتهم مع بعضهم بالمتحف. أنتي متأكدة؟ إيه متذكرة إنه ساعدكن أنتي وبابا. ماما أكيد ما رح يقلعوه من شغله. طيب ماما بحكي معك بعدين، سلام. انت رح تجي تاخذني المساء؟ ما بتوقع جدك وستك يخلوكي تروحي هيك بهالسهولة. بتعرفي قديش بيحبوكي. لكان الأحد لا تجي وتاخذني. الأحد تيتا بدها تعمل لك أكلتك المفضلة، بدك تساعديها. بيجي لعندكن على الغداء ومنحكي وقتها بهذا الموضوع. طيب خلينا نعمل الأكل عنا بالبيت. ايه، وكيف بدنا نعملهم بدون تيتا؟ ما بظن رح يزبط معنا إذا ما كانت هي موجودة. معنا هبل الأكل بالمرة، شو رأيك؟ ما بتزبط، ما بتزبط. أعطيني الكنية. موراتوف. نيلي فيكتوروفنا. الطابق الثامن غرفة 17. طلعت الصورة، طالعة حلوة، مو سيئة بنوب. بالنسبة لمبتدئ. لا تخافي نيلي فيكتوروفنا، انت عملتي الصح بجيتك لهون مشان تخبرينا. برأيي هلأ
بلا ما نروح على لجنة الحزب فورا. بس لازم ننقذ أندري بسرعة. فهم علي، زوجي ما عم يلتقي بمرأة عادية، هو عم يلتقي مع مرأة أجنبية. ما عم صدق. طيب رح أحكي مع أندري فلاديميروفيتش. لازم نوقف هيك شغلات من أولها قبل ما نتأخر، بعدين ما عاد بيطلع بإيدنا شيء أبدا. خلينا نرجع رفيقنا على مساره الصح. تفضلي. يعني ضروري إني أكتب؟ بجوز أنا أغلط، لهيك أنت اكتبي. هي الأولى وهي الثانية. وهي النعوة. ما بعرف شو رأيك بس حسيتها بتبكي. بظن هدول الحلوين ما رح يكونوا بحاجة للنعوة. كتير حلوين. قالينا؟ اجيت من المطار لهون دغري. أنا كتير اشتقت لك. هذا لأنيتشكا. واضح إني اجيت بوقت غلط. تقبلي تتزوجيني؟ حضرات المسافرين، وصلت الآن رحلة شونفيلد القادمة من برلين إلى مطار موسكو. جابرييلا غوتسي، مواطنة ألمانية. في شي مشكلة رفيق؟ هي أغراضك مدام غوتسي؟ ايه مزبوط، أنا صحفية ومكتوب هالشي بالفيزا، وهدول جايبتن سوفونير للذكرى. سوفونير؟ مو للبيع يعني. موسكينا فتشيها لشوف. أنا بدي أشوف القنصل. ليك الحكي هذا اللي بدها تشوف القنصل؟ شفنا مثلك كثير. ما بيصير، ما رح أقول لك تتصرف معي بهالطريقة. امشي معي على مهلك بسرعة. اسمعني، بعد ما تصادروا المطبوعات الممنوعة دغري مشوها. اكتب ضبط. حاضر. ما في شيء. عظيم. صار فيك تروحي. تفضلي. دفتر ملاحظاتي رح يضل عنا لنقراه. أنا بمهمة من مجلة بليك، وهدول أغراض شغلي. على السادة الركاب المتوجهين إلى كوبا على رحلة 115 التوجه. ما رح تمر على خير. رح تتزوج؟ هذا الصح، برافو عليك. كل ما بشوف قاليا بالتلفزيون بقول استعجل قريشة. قوي قلبك، اتقدم لها بقى، خلصنا. لو أبوك عايش كان انبسط. أبي ما لحق يشوف التلفزيون. هذا قصدي ما عاش. مسكين فهرودكا كتير، ما عاش لهلأ. شو أعمل، اشرب ولا لا؟ بكير. سيريوجا. نعم. جدد الشاي. بسرعة. شو وضع الشغل؟ شو آخر التطورات اللي عندك؟ ما في أي شيء. الرفيق خروشوف بده يروح على أمريكا.
ونحن عم نحضر المبررات لنشرح ليش سافر بالسفينة مو بالطيارة. لأنه مهرج ما بيفهم. رفيق فالنتين. قريشة، بدي أطلب منك شغلة صغيرة كتير مو كبيرة. في وحدة ألمانية عم تعمل مشاكل، هي صحفية. سمعنا أنها جاية لتاخد شي معادي للاتحاد السوفيتي، مثل رواية عم يقولوا أقسى من شيفاغو. الفكرة الشباب على الحدود قرروا يخوفوها، الشباب ضغطوا عليها وفتشوها. قامت عملت مناحة، قدمت شكوى ضد هدول الشباب. مفهوم، شو المطلوب؟ بدكم تسكتوها قريشة وفورا وبأي طريقة. المهم ما تعملنا مشكلة، لأنه مو ناقصنا أبدا. بتعرف هالشي مو من مصلحتنا بنوب، لا نحن ولا أنت. ليش أنا شو دخلني؟ لأنه هاي المرة بتخصك. جابي جيوتسي، أنت بتعرفها مو؟ إيه مزبوط. لكان حل القصة. صدقني رفيق أليكسي، هذا الشيء رح يكون لمصلحتك. شو رأيك نكمل بالعلاج؟ لا ما بدي. متأكد؟ طيب على الغرفة، ممكن نحكي شوي؟ تقدري تأثري عليه؟ بخصوص؟ زوجك رافض العلاج كلياً. أنا طبعاً بقدر طالعه من هون بتعهد، بس بفضل يبقى بالمشفى تحت المراقبة. دكتور، زوجي بطل الاتحاد السوفيتي، طيار محارب، لهيك بظن هو بيقدر يقرر وين بده يكون. طيب، مستعدة تكوني مساعدة؟ الرفيق بيكوف راح يقضي حياته على الكرسي المتحرك. هو لهلا مو مستوعب القصة، مفكر فترة وبتمر. على القليلة هون بالمشفى ممكن يساعدوه يتعود على الوضع اللي هو فيه، بس بالنهاية هذا الموضوع بيرجع إلكن. فهمت عليكي، صار فيك تطلعي فوراً. ما في داعي تعملوا هيك يا بنات، ما بدها كل هالخجل. بعرف على شو عم تطلعوا، على الساعة كلها 10 دقايق وبتطلعوا. شو مخططين تعملوا المساء؟ ما دخلك طونيا؟ بصراحة كنا أنا والبنات عم نفكر نطلع مشوار. بتعرفوا شو مخططي؟ أكيد ما بيهمنا. شو هو؟ العب مع جدي شدة أو طاولة زهر لأنه عم يمل. سلام يا حلوين. مع السلامة. قديشو شخص لطيف، بيفكر بجده دائما. كل همه جده. طلعت مالك قليل أبدا يا مراتو. شو بدي أعمل؟ نيلي طلبت جيب لها مجلة موضة على عيد ميلادها، وأنا لليوم لحتى تذكرت. جاي على بالي شوف ردة فعلها لما رح تهديها مجلة عليها ختم وزارة الخارجية. بهي الطريقة رح تنحل. أندري، عندي سؤال بخصوص مناسبة خاصة وبتعني لي. طيب أنا عندي تدريب ولازم روح. إيه ماشي، روح. سؤال، أنت ونيلي طالعين وبدكم تتأخروا؟ الشقة رح تكون فاضية ما؟ شو بدك؟ لو سمحت، كلافة قاعدة بسكن الطلاب وهنيك عندهم مشرفة، وبالبيت عندي أمي، وبالحديقة الشرطة ما بيخلوك. فيك تعتبرها خدمة من رفيق لرفيقه. ليك انسى الموضوع. لو سمحت. اسمع، ايه ما بتيجي قبل ال8 وما بتضل بعد ال11 وما بتقربوا على اغراض نيلي وما بتحركوا شيء ابدا. شكرا كتير مورا. ورجيني فرحتك لشوف. تكرم.
شقرة. شو رأيك نلعب؟ رح جرب احذر اسم العروس. متزوج. معناها رح احذر اسم حبيبتك. مساكي. شكرا. ب ولا نستعمل الأحرف اللاتينية؟ وصلت من بعد إذنك. ايه لا تواخذني. خدمة الغراف. أنا ما طلبت شيء أبدا. هو أنا استغربت شوي. معقولة لك فترة هون وما اتصلتي؟ آسفة. تفضل. شو صار؟ نسيتي رفقاتك؟ أكيد ما نسيتهم، بس أنا متأكدة إنهم عم يراقبوا كل اتصالاتي وما بدي أعمل لك مشاكل. هلأ طالما أنت هون فقولا واحدا أنت وقعتيني بمشكلة. بفهم إنه هي مو زيارة ودية. جافي أنا رح أتزوج، يعني ما عاد رح شوفك. كتير انبسطت لك عن جد. لحظة بس، قلي هلأ ليش اجيت لهون؟ أعطينا مسودة الرواية. معناتها عن جد عم يراقبوني. شو رح يصير بعدين؟ جاية لحتى تعتقلني وتقدمني للمحاكمة؟ اسمعيني، أنا عم حاول ساعدك جابي. ما عندي فكرة شو الرواية اللي بدك تطالعيها من هون، وبصراحة ما حابب أعرف بنوب. الجهات الأمنية صار معها خبر، وهذا معناه إنه ناطرينك على الحدود، ومع الرواية ما رح يطالعوكي. صدقني لو بتعرف شو هالرواية ما كنت حكيت هيك. اللي مكتوب فيها مهم كتير، والناس لازم يعرفوا. لو هالرواية مهمة كانوا وافقوا ينشروها. بس هالحقيقة لازم توصل للناس. طالما هي هيك معناتها مانا مهمة أبدا. جابي جابي هاتيها. أحسن ما يجوا ياخدوها بطريقة تانية. بظن فهمتي علي شو قصدي. هي الرواية، قراها بالليل والصبح رجع لي إياها. أنا برأيي تكبيها واخلصي من هالموضوع. عم بحكي لمصلحتك جابي. شو ما كان مكتوب ما بظن بيستاهل تضحي بحريتك كرماله. أنت هلأ عم تحكي هيك، بس بكرة الساعة 8 الصبح رح تكون هون مع هي الوراق. أنت الوحيد اللي بتعرف أهمية المكتوب فيها. ما عم بفهم شو المهم فيها يعني. بيريا، المعتقلة، إعادة توطين الشعوب، التتار، الشيشان اللاتيف، ألمان الفولغا، القسم السابع 1941 ستالينغراد. فهمت بكفي. ايه شو هالجاسوسة؟ قال مخبية هيك ورق تحت التخت. بشوفك. لا تستنيني. بشوفك بكرة. قلي شو رأيك؟ أي وحدة رح تحبها علينا؟ هدول الخزف دوليفو، سلسلة جديدة برقصات شعوب العالم. اليوم مرقت على المتجر المركزي. خدي للاثنين. والمجلة قدرت تجيبها شي؟
أنت أحسن واحد بالكم. صاير معك شي؟ ولا شيء. في شي مشاكل عندك بالشغل؟ بيجوز فيه. بقدر ساوي شي؟ ساعديني اختار جرافة. أندريوش، لو تعرف قد ايه بحبك. وأنا كمان.